رايحة؟ دورة تدريب جديدة ولا مهمة؟ خالو جبران؟ لتنتقم مستعدة لكل شيء. أنا خسرت ولد وماني مستعدة أبداً أخسر الثاني. بس هالمهمة هذه رح تكون آخر مهمة بستلمها، رح تكلفها كتير غالي. مين رح تبقى عنا بالبيت؟ آخر مرة بتسمع صوتك بوجهي، آخر مرة. بكملوا حيوان. إذا خيك وعم تعمل فيك أنت شو بتعمل مع الغريب؟ 2020 يومياً طيلة شهر رمضان الكريم 8:30 المساء على MTV.